بونجور تو الموند. اليوم حنديرو اون روسيت جو سي كاع تحبوها. حنديرو روسيت تاع كلاص كريبوني. هاد لا روسيت واش فيها؟ عندنا لو سيرو وبيان سور عندنا لو سيترون. حاجه سهله، تبعوني ايتاب باغ ايتاب تفهموا. الوغ نبداو. لا بروميير دي شوز واش نديرو؟ نخدمو لو سيرو تاعنا. هنا عندي لتر تاع الماء. دير هاد الكاس، دير 5 كيسان تاع الماء. لتر تاع الماء يجوكم 5 كيسان. وهنا عندي السكر عندي 250 غرام تاع السكر. ديري بالكاس تحسبي كاس وربع. فوالا. وهنا عندي 4 حبات تاع القارص. شوفوا القارص درتو في الماء. نعطيكم اون استوس تعودوا تستعملوها كي تحبوا تعصروا الجو تاعكم تاع قارص ولا تاع تشينا باش تخرج لكم كونتيتي كبيره تاع لو جو. ديروا ليان عمروه بالماء وحطوا الحبيبات تاعكم تاع تشينا ولا تاع القارص اللي حتعصروهم، يخرج لكم كونتيتي تاع لو جو كونتيتي كبيره. درتو في الماء خليتوه 4 سوايع. الوغ نبداو لا روسيت. لا بروميير ايتاب نبداو نديرو لو سيرو تاعنا. نحط 250 غرام تاع السكر في لتر تاع الماء. نحرك شويه السكر تاعي باش يذوب. نحكم الكاسرونه ديالي، نحط لو سيرو تاعي فوق النار غير يبدا يغلي. نحسب له 10 دقائق ونطفي عليه. لو طون اللي يوجد لي لو سيرو تاعي، هنا نحكم الحبيبات تاع القارص تاعي، نحي لهم لو زاز تاع السيترون ونزيد نعصرهم. فوالا لو سيرو تاعنا وجد. قلت لكم غير يبدا يدير الغليه حسبوا له 10 دقائق وطفوا عليه. هنا لو سيترون اللي نحيت لو زاز تاعو. شوفوا تقدروا ديروا سيترون فير ولا سيترون جون. وهنايا لو جو تاع السيترون اللي عصرت هذوك 4 حبات. شوفوا حتى من الحق لي كي درت بالكاس الحق لي حتى لو ديسان هذا تاع الكاس. فوالا اون سي جامي ولا القراص تاعكم ما فيش بزاف الجو تقدروا تلحقوا حتى ل5 حبات. فوالا دوك هنايا واش ندير؟ نحكم لو جو تاع السيترون نحطو في لو سيرو هكذا سخون ونزيد لو زيست. فوالا هنا سي لا بروميير ايتاب. دوك باش نديرو لا دوزيام ايتاب لازم يبرد لنا بيان لو سيرو تاعنا. الوغ دوك نخليه حتى يبرد. كي يبرد نعاودو نولو ليكم نشوفو لا دوزيام ايتاب واش نديرو. فوالا عاودنا ولينا ليكم. خليته حتى برد لي مليح. انا دوك نصفيه. هنا عندي 3 بلون دوف. لي 3 بلون دوف نطلعهم اون ناج، نطلعهم بيان فيرما وندير لهم ان ساشي دو سكر فاني. ومن بعد هاد لي بلون ناج تاوعي نحطهم فوق هذاك لو سيرو بيان سور يكون بارد. شوفوا لازم تكون بيان فيرما. دوك نحطها فوق لو سيرو اللي قلت لكم لازم يكون بارد. هنا راح لي مقطع عبات لي كنت نصور كي كنت نحط لي بلون ناج تاوعي. فوالا شوفوا شوفوا هو ما يتخلطش، يقعد هكذا يفلوطي. هنا شوفوا هنا الكريبوني تقدروا ميم ديروا له ان كويير كافي تاع مزهره. شوفوا المزهر كي ديروا شويه مزهر في الكريبوني يمد لكم ان بون غوا. هذا اللي يحب يديرها. فوالا شوفوا ما يتخلطش، ميم كي نحب نخلطو ما يتخلط ليش، يقعد سيباري. نحكم لو ريسيبيون تاعي نديرو في كونجيلاتور نخليه يبات ليله كامله. فوالا لا روسيت قريب نكملوها، ما بقالهاش بزاف نكملوها. الوغ لو ريسيبيون تاعي نديرو في كونجيلاتور كي نجبدو نكملو لا ديرنيير ايتاب. فوالا شوفوا لي بوني تاعي خليتو ليله كامله باتا. شوفوا كيفاش يولي. شوفوا هنا نخلط شويه بالفرشيطه باش نقدر نميكسيه باش ما نفسدش لو بغا ميكسور تاعي. شوفوا لازم هكذا يكون.
فوالا. دوك هنا بالبغا ميكسور نميكسي. هنا نطول شويه. شوفوا مازال ياخذ الوقت. شوفوا الكريبوني تاعكم يبيض. دوك نزيد نميكسيه. هو ياخذ الوقت. فوالا كي نشوفوه مخلط بيان. فوالا شوفوا كيفاش يولي. فوالا شوفوا كريبوني تاعنا وجد. نديرو في لابوشادوي. شوفوا الكريبوني ديالنا اللي خدمناه اليوم معاكم. شوفوا فوالا الكريبوني هذا ناجح 100%. عطيت لكم اون غوسيت بزاف هايله. تعودوا ديروها سوفون في الدار. ما تعودوش كاع تشرو كريبوني برا. شوفوا درنا لتر تاع الماء وكاس ماشي بزاف معمر تاع جو سيترون. شوفوا خرجت لكم كونتيتي كبيره. الكريبوني اللي درناه اليوم لا غوسيت اللي عطيتها لكم اليوم سي لو ميم كريبوني اللي تباع برا. شوفوا باش تعرفوا في المحلات الكريبوني تاعهم يخدموه بلا سيت سيتريكا ويزيدوا له ليكستري دو سيترون. ما يديروش كيما حنا درنا لو سيترون ناتوريل لو جو تاعو ولو زيستا. فوالا جيسبر عجبتكم لا غوسيت دوجوردي. ديروا توجور جيم باش يجيكم جديد. على بروشين. شوفوا هنا باش نعطيكم واحد لا رومارك. انا الكريبوني تاعي درتو في اون بواط نديرو في كونجيلاتور. نتوما كي ديروا الكريبوني تاعكم في كونجيلاتور كي تجو تاكلوا الكريبوني تاعكم توجور عاودوا ميكسيوه بالبغا ميكسور. باسكو ديروا في بالكم الكريبوني كي ديروه في الكونجيلاتور يعاود يدير الكريستو تاع لي كلاصون.